شاعرنا الكبير بسام التركي، حي الله بسام، وكل عام وانتم بخير ان شاء الله. شلونك يا بسام؟ بخير. واليوم نريد نسمع منك وجمهورك يسمع منك لهالعيد. يحفظك الله. حياك الله. الانبار هوية، طبعا انت لم الشمل الكل شاعر الكل ان شاء الله. تحث و restart للثقافة، وكوننا الانبار تشجع على الغربية وما يموت التراث ما طول ابو علي حي. بوجودكم ان شاء الله. يحفظكم الله. اول شيء نسلم على القناة بهذه اللوحة البسيطة، وللعيد كون احنا محتوانا عيد، نقول العيد العيد يعني الهلا، والهيبة يعني الدار دار، والدله يعني الكفو، والمجتمع اخيار. العيد يعني الفرح، والجمعة يعني كبار، التقديم شعباني أو كفو، والشاشة قناة أنبار. الله، ما والشاشة قناة أنبار. بما أن ما أعرف system ك شلون، ولكن نحكي لوحة ولازم العراق والأمور. أي نعم. وإن شاء الله نعدي ونثبت لكم للأنبار هوية. أنا دلة ومضيف وكهكهة يقرون. إذا توزن قعدت الرقم بالفنجان، وإذا تلزم عقال تشوف بيه عيون، وإذا تنفض غترت تشوف كوميديان. أنا دليم يعني جبور، أنا دليم يعني جبور، والفنجان وكنا نروح فدوى العين العراق. والله بس ما يروح فدوى لعني كنا. الحنية شخص أقوله شلون، لأن الأنبار ينبوع المحنة. الله. لأن احنا انخلقنا نموت بس بيه، تصيح القاع لو بيه اندفنا. شف اليمنى شيعة اليسرى كراد، نجيب الراس كله يصير سنة. الله. ووصوه لي يروح يبوس بغداد، وعلى جعفر خلي يسلمنا، وبدربه يسلمنا على عثمان، من الكاظم يمر يجيب حنة. لأن احنا انعجلنا بدم الحسين والعباس، صدقنا انعجلنا. الله الله. من شف الرصاف نبوق الحروف، من السياب يتجدد أملنا، وإذا الله قسمها جنة ونار، قسمها من الرماد تصير جنة. الله. يا نظام، هل القانون بيك السمع يا نظام، وهل أهل المكارم دوم يا نظام، ترى عيب أهل الرماد يوم يا نظام، هل بوجه العدا ما سدوا الباب. الله الله. يا الحبيب يا ياب. صح لسانك، صح لسانك، ونعم منك يا بسام. حي الله ابو عمر. هذا برنامجك تأسس على ذيكم انت وعمر، ما عليك زود. يوم انك بعدك صغير. عام وانتم بألف خير ان شاء الله. يا رب ايامكم افراح وسعادة ومسره. امين يا رب. امين. تحياتي لاخويا ابو سيف استاذ عمار. اي نعم، هذا الاعلامي يستاهل. ونشكر جميع الحاضرين والكادر كله، وتحياتي لك. حياك الله ابو عمور، حياك الله. نسمعكم ان شاء الله شيء ان شاء الله، ان شاء الله.